اهلا وسهلا. اسم حضرتك؟ فاطمة. فاطمة، يا مواليد؟ 99. 99، العمر كله ان شاء الله. خريجة شنو؟ بكالوريوس تربيه انجليزي. حلو. فاطمة، انت جريئة؟ يعني نص ونص. هي بشكل عام طالب كليه ودارس بكالوريوس، عنده جرأة اليوم، دائما كل شاب عنده جرأة، عنده ثقافة عالية. اسالك كم سؤال. شنو هذا؟ قلم. لزمي. لو هسه اعطيتك ورقة بيضاء تكتبين رسالة الشخص اذاك، شو تكتبين رسالة؟ لا يطلع انه بيشوفني. لا لا، هو رسالة بشكل مجهول اليوم. ما سامحه، ضمت لي هي. يعني من ناحية ضمت يعني؟ يعني الايام هواي. جرحك؟ اي طبعا. شو اثر بنفسيتك؟ اي. سويت وراها؟ ايش سويت؟ انتقمت من عنده؟ اي، رحت حتى البيت اهله. يعني هو قدمك مثلا؟ لا لا، هيك علاقة، بعدين هو راح الزوج بدون ما ادري، بدون ما يقول لي. راح اتزوج ورحتي لبيت اهله؟ البيت اهله والمكان شغله وللعتبه، طب ما تتطرق للتفاصيل. رحتي له انه ليش انه هو يعني انت ما لاحظتي شيء، الله يستر عليك، ليش هو مثلا راح يتزوج؟ هاي بعد ما ادري. جيبي القلم. عرفناها زحمة. هسه راح نروح سؤال اقوى. ايه. موجود هنا؟ لا ما موجود. هذا تجريبي لو؟ لا لا، تصوير لزمي. والله. شنو هاي؟ هاي حلقة. فاطمة، من يستاهل لبسك هاي الحلقة؟ شلون؟ من اللي يستاهل لبسك هاي الحلقة؟ بعدنا ما ندري، ما نعرف الايام ايش ضمت لنا. اكو اليوم مواصفات معينة بالشاب، اليوم ابو شاب مواصفاته معينة، خاص يعجبنا هذا الشاب انه هذا ارتبط به كزواج. مو من الشكل، لا مو من الشكل، شو عليه الشكل؟ مواصفات، مواصفات مشكلة. مواصفات يعني اكيد لازم الاخلاق بالبداية، يحترم المرأة. شكله؟ كشكل طبعا، الشكل مريوط، انا الشكل بالنسبة لي درجه اولى. يعني دورين حلو. مو حلو حلو يعني، بس مرتب، يعني ينطلع به، شايل روحه. اي ماديات. ماديات لا اكيد لازم ماديات. يعني full full؟ يعني يقدر يحتويني، يقدر يلبي. بيت ملك؟ اي طبعا. شنو شروطك الشاب اللي يجي يخطبك؟ شنو شروط تخلين اليه؟ شروط لازم حالته المادية زينة. ملك اكيد، بيت، اعزل وحده وشي. تطلبين سيارة؟ لا، الا اذا هو من كيف يجيب لي اياها عادي، ما اطلب هاي الامور. هواي امور تصير عندنا مثلا قبل الخطوبة، الخطوبة شكل وورا الزواج شكل ثاني يقلب، ليش اغلب الزواج؟ اي والله. ليش يعني؟ اي عشناها. عشناها والله. انت عندي استعداد تدخلين تجربه الاخ؟ يعني تقريبا داخلين حاليا. انا داخله بس بعدنا يعني مرحلة الحب بدايات. اي بدايات. بدايات حلوة. اي خفت شيء الدنيا وردية. اي والله. بعدين ورا فترة بعدين لا يقلب. اي يقلب. شلون؟